بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي العربي الهاشمي الأمين. دولة رئيس وزراء جمهورية باكستان الإسلامية الشقيقة عمران خان، معالي وزير خارجية جمهورية باكستان الإسلامية الشقيقة شاه محمود قريشي، سمو وزير خارجية المملكة العربية السعودية الشقيقة الأمير فيصل بن فرحان، ومعالي أمين عام منظمة التعاون الإسلامي حسين إبراهيم طه، الزملاء الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبدأ بتقديم الشكر لأشقائنا في جمهورية باكستان الإسلامية على تنظيم هذا المؤتمر وعلى حسن الضيافة في وقت قصير جدا، والشكر موصول لأشقائنا في المملكة العربية السعودية الشقيقة على المبادرة في الدعوة لهذا الاجتماع الهام، والشكر أيضا لمعالي أمين عام منظمة التعاون الإسلامي حسين إبراهيم طه الذي نبارك له توليه مسؤولياته، ولزملائه في المنظمة على جهودهم الخير. الزملاء الأعزاء، في الفوضى التي كانتها أفغانستان ماضيا انتشر الإرهاب ظلامية وخطرا جلب الأهوال على الشعب الأفغاني الشقيق، ودفع ثمنهما الأبرياء في غير مكان في عالمينا العربي والإسلامي وفي عديد بقاع خارجهم. واليوم تقف أفغانستان على مفترق رئيس، فإما التقهقر نحو الانهيار والفوضى اللذين سيغرقان الشعب الأفغاني في الصراع والظلم والويلات، وسيتيحان إعادة إنتاج العصابات الإرهابية وقدراتها وخطرها على العالم أجمع، وإما بدء ولوج طريق التعافي عبر انتهاج مسار إعادة بناء يحترم جميع حقوق الشعب الأفغاني في الحياة الكريمة، وينسجم مع قيمنا الإسلامية والإنسانية ومع مبادئ حقوق الإنسان والمواثيق الدولية، فيوفر للأفغانيين جميعا رجالا ونساء الأمن والأمانة والحق في التعليم والعمل والتنقل وغيرها من الحقوق الإنسانية، ولكل من يقيم في أفغانستان حقوقهم كاملة ويحول دون تجذر الإرهاب وانتعاش عصاباته. إما كارثية الفوضى وظلامية الإرهاب، وإما ثمار إعادة البناء ونور ديننا الإسلامي الحنيف واستنارة تعاليمه وقيمه السمحة سلاما ومساواة وعدالة وتسامح. الخيار واضح، وعلينا في عالمينا العربي والإسلامي واجب العمل جماعيا لحماية الشعب الأفغاني الشقيق الذي يعاني أكثر من نصف سكانه خطر الفقر الشديد. علينا أن نبادر فنسهم فاعلين في حماية أشقائنا وبلادنا وعالمنا المترابط من جهل التطرف وما يولد من جرائم وقتل وضلال. الزملاء الأعزاء، ثم تواقع لا يمكن تجاهله. لا نرى بديلا عن الانخراط مع حكومة طالبان في حوار واضحة ومرجعياته الإنسانية والقانونية ومنسقة مع شركائنا في المجتمع الدولي، وجلية أهدافه في مساعدة أفغانستان على أن تعود عضوا فاعلا في مجتمعنا الدولي. سنكون نحن في عالمنا الإسلامي الأكثر تأثرا بمآلات الأوضاع في أفغانستان، وطبيعي أن نتولى دورا قياديا في مساعدة الشعب الأفغاني الشقيق. وعليه، وهنا أتحدث إذا سمحتم لي بمقترح للمملكة الأردنية الهاشمية، دراسة تشكيل مجموعة اتصال عربية إسلامية تحدد وبالتنسيق مع شركائنا في المجتمع الدولي منطلقات انخراطنا في هذا الجهد لحماية أفغانستان، ومرجعيته ضمان احترام حقوق الإنسان والمعاهدات والمواثيق الدولية ومبادئ منظماتنا هذه وقيمنا الإسلامية والإنسانية المشتركة. في الأثناء
نشيد بأهمية توجه مؤتمرنا التوافق على آليات مساعدات إنسانية فاعلة وعاجلة، وقدمت المملكة ما تستطيعه لأفغانستان بما في ذلك الدعم الإنساني عبر الهيئة الخيرية الهاشمية، وسيظل الأردن يقف مع الشعب الأفغاني الشقيق ويدعم جهود تقديم العون له كيفما أمكن. الزملاء الأعزاء، نؤكد أهمية تبني اجتماعنا قراري فلسطين والقدس، فالقضية الفلسطينية كانت وستبقى قضيتنا المركزية الأولى، فلا أمن ولا استقرار ولا سلام شاملين ودائمين إن لم تحل القضية الفلسطينية على الأسس التي تضمن تلبية جميع الحقوق المشروعة للشعب الفلسطيني الشقيق، وفي مقدمها حقه في الدولة الحرة المستقلة ذات السيادة وعاصمتها القدس المحتلة على خطوط 4 من حزيران 1967 على أساس حل الدولتين لتعيش بأمن وسلام إلى جانب إسرائيل. وباسمي مرة أخرى جميع الزملاء في المجموعة العربية أتقدم بجزيل الشكر إلى أشقائنا في باكستان على تنظيم المؤتمر، ولأشقائنا في المملكة العربية السعودية على مبادرتهم الخيرة، ونأمل أن يثمر لقاؤنا هذا اليوم عملا منهجيا مؤثرا فاعلا في مساعدة أفغانستان وفي مساعدة الشعب الأفغاني الشقيق. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you.